الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا في الحصة الثالثة من برنامج انجح معنا. هذه الحصة خاصة بشعبة العلوم التجريبية، وسنجيب بإذن الله على العديد من التساؤلات الخاصة بهذه الشعبة. وضيف اليوم سيكون الطالب المتميز المتفوق الممتحن لشهادة البكالوريا هذه السنة من ثانوية المجاهد خليل أحمد بولاية ورقلة، الطالب أسامة قدير. مرحبا بك أسامة. شكرا لك صديقي أيمن على هذه الاستضافة واللي منح فينا الثقة الكافية باش نكونوا أحد أعضاء ومشتركين هذا البرنامج. ربي يجعله في ميزان حسناتك وإن شاء الله نشوفوك تقدم حوايج أخرى ومزيد من تألق ونجاح إن شاء الله. شرفنا بوجودك معنا أسامة في هذه الحصة. لدينا حوالي 4 أو 5 تساؤلات في شعبة العلوم التجريبية، فلنبدأ على بركة الله بالتساؤل الأول. يعني سألته طالبة في الحصة الماضية، قالت: في مادة العلوم الطبيعية نقدر نقرأ الدرس ونفهم الدرس، كي نجيبها نحل تمارين ما نقدرش، ما هو الحل في نظرك؟ بالنسبة لسؤال نفهم الدرس في مادة العلوم، بصح ما نقدرش نجاوب ولا ما نقدرش نروح نطبق في التمرينات وما نجيبش الإجابة صحيحة. يعني كيفاش نديرو؟ أول حاجة الخطوات اللي راح نديروها، أول حاجة لازمك تشد المجلة اللي راح تقرأ منها أو الكتاب اللي راح تقرأ منه، تفهم الملخص، تفهمه مليح وتحفظ التعريفات اللي لازم تحفظها، لأنها كاين أسئلة مباشرة في الباك تعرف كذا عرف كذا، لازمك تحفظ هذوك التعريفات وما تخلي حتى حاجة تنقص من التعريفات، وتفهم الدرس يعني تفهمه من كامل الجوانب، ما تخلي حتى حاجة تفوتك. ثاني حاجة من بعد ما تروح تفهم الدرس وكامل وراك حفظت التعريفات، تروح تشد ورقة بيضاء كما عطاها ربي، ورقة بيضاء، تشد قلم تكتب بالقلم، كيف بستيلو القلم اللي يساعدك على التذكر، تكتب بالقلم الحوايج العناصر الدرس هذا كامل، العناوين تاع الدرس كامل، تقول دير هكا خريطة بالقلم تخطط الدرس هذا كامل واش فيه باش تساعدك على وتكتب بالقلم ثانيك باش يساعدك على التذكر. هذه هي كيفاش. وبعد كما قلت لكم ثاني نفس الحاجه كي تروحوا العلوم راهي قضيه منهجيه، مش قضيه فهم ولا ما فهمتش الاخر، قضيه المنهجيه تاع التفسير والتحليل والمقارنه وكذا، هذه هي اللي تروح لك عليها النقاط. يعني وكاين السؤال اللي غلطت فيه ولا السؤال اللي فيه حاجه جديده كما قلت لكم ثاني في العلوم وفي اي ماده اساسيه في اي ماده، يعني ديروا هذا الشيما هذا اللي قلت لكم عليهم، ديروا الاسئله المتكرره تاعكم والاسئله الافكار في الوراقي، هذه هي كيفاش. والعلوم ما تحتاج يعني ياسر تمرينات، العلوم افكارها محدوده يعني كامل تتشابه، يعني ممكن سوجي فيه تمرين فيه مثلا تاع يحكي على فيروس كورونا وتمرين اخر يحكي على فيروس كورونا، يعني راح يكونوا كيف ما همش نفس الافكار برك المنهجيه، برك الدرس او ثابت نفسه الدرس والمعلومات كامل نفسها، برك تختلف في طريقه الاجابه وطريقه التحليل والتفسير، هذه هي كيفاش. نعم أسامة، من كلامك نستنتج أيضا أنه لازم على التلميذ يقرأ الدرس مليح، يفهم الدرس ومن بعد يروح يحل التمارين. يعني صحيح أن التمرين الأول راح تكون فيه أفكار جديدة وراح يكون صعب نوعا ما، التمرين الثاني كيف الثالث كيف، مش كل التمارين فيها أفكار جديدة. يعني لو كان تجيك في التمرين السادس أو التمرين السابع فكرة شبيهة ولا مثل الفكرة اللي جاتك في التمرين الأول وأنت ما عرفتش تحلها، الوغ يعني المشكل راه فيك انت، لانك جاتك الفكره الخطره الاولى ما ركزتش فيها مليح، ما عطيتش اهتمامك. نذهب الى السؤال الثاني الذي يقول: وش هي الطريقه اللي تخليني ما ننساش التمارين والافكار اللي قريتهم من قبل؟ راح نعطيكم الطريقه اللي انا نتذكر بها المصطلحات وراح تنفعك في اي ماده، هذه مش غير في ماده العلوم الاخرى، تنفعك في ماده الحفظ خاصه. راح نجيبوا ستيكي نوتس كيما هكاك، راح نجيبوا ستيكي نوتس وراح نكتبوا فيهم التعريف ولا السؤال اللي عندك. كيفاش يعني مثلا راح يقول لك عرف مثلا راك حفظت انت تعريف الذات في الملخص تاعك والاخر كي مراجعه الاوليه للدرس، راح تكتب مثلا تعريف الذات والتعريف تاعها الرسمي التالي، هنا راح تكتب الذات والتعريف تاعها، هنا راح تطوي الورقه كيما هكاك وديجا راك حافظوا التعريف هذا، ونروح ديروا تطوي هذا الاخر، تجيبوا بلاره كيما هكاك كيما بلاره هذه تاع كمبيوتر ولا الاخر، وتروحوا تحطوا فيها هذا التعريف. كي تحطوا هذا التعريف هنا في اي كل وحده في العلوم دير لها اللون تاعها، مثلا وحده المناعه دير اخضر، الوحده تاع الاعصاب مثلا دير لها اصفر وهكا.
يعني راح تكتبوا فيهم الاسئله اللي حصلتوا فيهم، وتكتبوا ثاني التعريفات والمصطلحات والاخر، واش تروحوا ديروا بهم هادو تتذكروا بهم برك، مجرد تفكر بهم باش ما تنساش. يعني هذه الاخر تحطها في بلاصه ديما تشوفها، مثلا في كيروال ولا ما بليش انا وين نحطها، باش وكل ما تفوت تروح تهز ورقه وتشوف السؤال اللي عندك ولا تشوف التعريف اللي عندك، قال لك عرف كذا، انت تحاول تعاود وحدك، تحاول تعرفه وحدك، واذا ما عرفتوش راح تقلب وتشوف نورمال التالي، هكا راح تتذكر ما تنساش وش حفظت من المصطلحات. نعم أسامة، حبيت نضيف فقط فكرة خاصة بالعلاقات أو الأسئلة من هذا القبيل في مادة الفيزياء أو ما شابه. يعني كاين علاقات تكون صعبة جدا، يعني أنت عليك أنك تفهمها، يعني تحاول كيفاش تفهمها، تشوف المصدر تاعها، تشوف اليوتيوب، تشوف منه. إذا ما فهمتهاش ما راناش حنضيعوا نهار كامل وإحنا نحاولوا في علاقة واحدة بنجيبوها، لأن العلاقة كان طارت راح تكون عنا نصف نقطة أو 0.25 في البكالوريا. يعني انا واحد من الناس خلاص ما نجيبش 20، نجيب 19 ونص، نجيب 19.75، ما نضيعش وقتي في علاقه واحده، لانه ما عندناش يعني ياسر وقت باه نتفرغوا لفكره واحده نقراها. معا الى السؤال الثالث الذي يقول شحال لازم نحل من تمرين في كل وحده؟ بالنسبه للسؤال قداش لازم نفتح من تمرين باش نتمكن من هذه الوحده ولا باش نتمكن من اي وحده، الامر ما يتعلقش بكم بالعدد التمرينات، الامر يتعلق بالنوعيه تاع التمرينات كيفاه كانت، يعني تعمل على النوعيه ومش على الكميه. يعني شوف يعني قادر واحد يفتح 12 تمرين، واحد يفتح 100 تمرين. اللي يفتح 12 تمرين متنوعه وافكار جديده وكل تمرين فيه فكره جديده ومصادر مختلفه، راهو خير من اللي جاب 100 تمرين و100 تمرين هذاك يشمل نفس الفكره ويتعاود ويشوف روحه راهو من خلال 100 تمرين هذوك وكل افكار متعاوده يشوف روحه خلاص راهو تمكن من هذيك الوحده راهو تحشات له مع الاخر. وهذاك لا، هذاك العكس راهو لم افكار كل وحده اللي تجي في البكالوريات وكذا، والاخر راهو قاعد عم باله هذيك هي الحوايج اللي تجي وخلاص. يعني اول حاجه انك تختاروا التمرين بعنايه، تشوفوا اسكو كل تمرين راه فيه فكره ولا زوج، سؤال واحد برك فيه فكره جديده. هذه هي، تشوفوا تحاولوا تعرفوا التمرينات كيفاش تقسموا التمرينات وخلاص ومين تختاروا التمرينات. نعم، ايضا كيحل واحد يعني التمارين المعينه في كل وحده، يعني لازمته يكون متاكد بانه الوحده هذه كملها، يعني يبعد عليك الكلام الداخلي اللي يقول لك راهي مازالت كاين ياسر افكار، مازالت كاين ياسر تمارين صعبه مانيش حنقدر نحلها، لانه بالطريقه هذه انت لو كان جيك حتى فكره واحده تجيك في الاختبار راح تقول ما نقدرش نحلها. علاش؟ لانك انت دربت على الحاجه هذه. مي لو كان تجي تشوف وتقول باللي راني كملت الوحده كامل، كملت التمارين تاعها، يعني حتى لو كان تجيك فكره اخرى راح تقدر تحلها بالمعلومات اللي راهي عندك. نذهب معا الى السؤال الرابع والمتداول، وهو سؤال المراجع. يعني ما هي المراجع التي اعتمدت عليها خاصه في المواد الاساسيه؟ بالنسبه للمراجع ما نقدرش انا نضبط كل واحد من يقرا برك، راح نعطيكم منين انا المصادر اللي نقرا منها وعاونوني واللي يقراوا بها اللي نعرفهم وعاونوهم. كاين قنوات اليوتيوب، كاين قناه تيايبيه في الفيزياء، هذا بالنسبه للفيزياء. كاين قناه تيايبيه، كاين قناه استاذ مولاي عمر، وكاين قناه شريفي. اللي عجبتك طريقته الكامل ملاح، اللي عجبتك طريقته يعني تبعوا، والاخر اللي جاك خفيف تبعوا. هذه هي، هما كامل ملاح. وكاين نفهمكم حاجه، كاين كتاب قزوري اسمه المنبر، يعني فيه 1000 صفحه، فيه كلش، فيه الافكار وتمرينات واسئله وتدريبات حول البكالوريا واسئله متكرره، يشمل تنزل هذاك الكتاب تنسى هم الفيزياء كامل. وكاين وفي المات كاين بين الاستاذ نور الدين وكاين الاستاذ بوسيف. اللي يعجبك ثاني تبع، انا ما نتبعش هكاك يوتيوب برك كيف ما نحتاج حاجه. وبالنسبه للعلوم الطبيعيه كاين وحدين يقولوا مصطفى بيديدي، انا ما تبعتوش، ننصحكم تشوفوه ما باش يشكروا فيه. كاين قناه مصطفى بيديدي، كاين استاذ مسعود قاسم، وكاين عبد الحميد. هذا هما. شكرا لك أسامة على مشاركتك معنا هذه الحصة. نتمنى لك التوفيق والنجاح في شهادة البكالوريا. انتظرونا، سأخبركم بمعدل أسامة بعد الإعلان على نتيجة البكالوريا. نعم، معا نحو فقرة ماريا السار.
معكم ماريا لتقديم نصائح لطلبة البكالوريا. اليوم جبت لكم نقطتين هامتين جدا جدا. النقطة الأولى واللي هي لازم تكون عندك ثقة بالله تعالى وثقة بنفسك إنك تقدر تنجح. وأيضا ما تسمعش كلام الناس اللي يقولوا لك you don't can it's so hard. لا، ما تسمعش كلامهم. لازم تكون عندك ثقة قوية بالله وثقة بنفسك إنك تقدر تنجح. والنقطة الثانية واللي هي إن لازم يكون معاك الهدف. لازم تشوف الهدف تاعك، لازم ترسم الهدف تاعك. وأيضا الآن بالضبط عندك الكرة الهدف اللي حتسددها في مرمى النجاح. وأيضا هذه فقط النصائح القيمة جدا. وأيضا good luck. وأن طلبة البكالوريا عام 2020 you can bye. Thank you so much Mari and شكرا جزيلا لكل المتابعين. أردت أن أقول لكم أن الحصص القادمة بإذن الله سنخصص كل حصة خاصة بشعبة معينة. يعني إذا كانت عندك أي تساؤل أو أي إشكال اتركوا لنا في التعليقات لكي نتمكن من الإجابة عليه في الفيديوهات القادمة بإذن الله تعالى. نلتقي في الفيديو القادم، وإلى ذلك الحين دمتم ومن تحبون بألف خير. وفي الأخير ما عسى أن أقول إلا بكالوريا 22 Yes you can. Yes you can.